بسم الله الرحمن الرحيم. هنكمل مع بعض النهاردة شابتر 5. عرفنا المرة اللي فاتت ازاي نقدر نحسب البندنج ستريس على بيم. البيم ده عليه concentrated load، وازاي نرسم الشير فورس والبندنج مومنت دايجرام عشان نجيب قيمة الماكسيمم مومنت احسب بيها الماكسيمم بندنج ستريس او المومنت at any cross section لو طالب مني البندنج ستريس at certain cross section. المرة دي هنكمل ازاي نعمل نفس الكلام ده ولكن لو عندي distributed load. نفس الشيء برضو هيجي لي المسألة ممكن يكون عليها distributed load في مكان و concentrated في مكان تاني. مطلوب نرسم الشير فورس دايجرام والبندنج مومنت دايجرام ونحسب برضو البندنج ستريس سواء كان الماكسيمم او عند اي كروس سكشن. الفكرة كلها ببساطة نشوف المسألة اللي قدامنا دي. The structure shown is constructed of a واداني شكل الكروس سكشن بتاع البيم. زي ما قلنا ان البندنج ستريس عبارة عن الام في الواي على الاي. ممكن جدا يديني شكل الكروس سكشن ويسيبك انت تحسب قيمة الواي والاي زي ما اتفقنا المرة اللي فاتت، او يديني المسمى بتاع الكروس سكشن ده اللي هو W10 في 112 رولد ستيل بيم. فتروح انت للجداول، الجداول دي هيكون فيها قيمة الواي والاي او يديلك قيمة السكشن مودولس اللي هي الاس جاهزة في الجدول، او يديها لك جاهزة برضو في السؤال سواء كان جاي لك في امتحان او في الشيت. فالدبليو 10 في 112 رولد ستيل بيم دي معناها ان انت ولا هتحسب الواي ولا هتحسب الاي، قيمة الاس هتبقى موجودة جاهزة او من الجدول تروح تجيب قيمة الواي والاي. طالب ايه؟ draw the shear and bending moment diagrams for the beam and the given loading. الحاجة التانية عاوزك تحسب النورمال ستريس in sections just to the right and left of point D. يبقى عاوز نرسم الشير فورس والبندنج مومنت دايجرام، وهنا عايزنا نجيب قيمة البندنج ستريس على حوالين نقطة دي. يعني مش لازم يكون طالب الماكسيمم بندنج ستريس. هنعمل ايه؟ زي ما قلنا المرة اللي فاتت لازم بداية الحل عندي ان انا احسب قيمة الرياكشنز. المرة اللي فاتت اخدنا مثال على الاوفر هانجنج بيم. هناخد المرة دي المثال على الكانتيليفر. طبعا كلنا عارفين ان الرياكشن عند الكانتيليفر عند نقطة بي هنا لازم هيكون عندي رياكشن في اتجاه الواي، في عندي رياكشن في اتجاه الاكس، وكمان هيبقى في عندي مومنت. ولكن طبعا هنا عشان البيم اللي قدامي مفيش عليه اي فورسز، اي اكسترنال فورسز جايه في اتجاه الاكس، فبالتالي الرياكشن اللي في اتجاه الاكس طبيعي هتبقى قيمته بتساوي زيرو. يبقى مطلوب قبل ما ابدا الحل اجيب الرياكشن اللي في اتجاه الواي عند نقطه بي واجيب المومنت. طيب بالنسبه لمسائل الديستريبيوتد لود عشان ابدا الحل واقدر اجيب الرياكشنز الموجوده عند نقطه بي، لازم اولا نحول الديستريبيوتد لود اللي قدامنا دي لكونسنتريتد لود. الديستريبيوتد لود اللي عندك هنا اولا تحولها لكونسنتريتد لود. ليه بحولها لكونسنتريتد لود؟ عشان بس احسب الرياكشنز، ولكن بعد ما نجيب قيمه الرياكشنز ابتدي ارجعها تاني كديستريبيوتد لود واتعامل معاها. وما ننساش لان في ناس بتنسى وتسيبها concentrated زي ما هي، وبالتالي بتكمل المسألة على انها concentrated load وترسم الشير فورس والبندنج مومنت دايجرام as a concentrated load، وطبعا كل الرسم بيكون غلط. المسألة اللي قدامنا دي ازاي نحول الديستريبيوتد لود لكونسنتريتد لود؟ هتيجي ببساطة تقول انا عندي هنا 3 كيلو باوندز بير فيت ديستريبيوتد في المكان ده من اول الاي لغاية السي، في الحتة دي كلها عندي ديستريبيوتد لود. كل اللي هتعمله انك هتيجي تركز قيمة الديستريبيوتد لود ده في السي جي بتاع الجزء ده. المسافة دي كلها كام؟ 8 فيت. المسافة 8 فيت دي مأثر عليها 3 كيلو باوندز بير فيت. يبقى أنا هعمل إيه؟ هضرب القيمة دي اللي هي 3 في المسافة 8. 3 في 8 ب24، واجي أحط ال24 دي في السي جي بتاع المكان ده. يبقى هحط هنا 24 فيت 24 باوندز 24 باوندز على بعد 4 فيت من نقطة A. 24 باوندز على بعد 4 فيت من نقطة A. وابتدي اجيب الرياكشنز عند نقطة B. اشوف الرياكشن هنا كام واشوف المومنت اللي هنا كام، وبعد كده ارجع المسألة زي ما كانت as a distributed load وابتدي الحل زي ما هنشوف مع بعض. يبقى بداية كده عشان اجيب الرياكشن عند نقطة B ركزت القوة الديستريبيوتد as a concentrated force قيمتها بتساوي قيمة الديستريبيوتد فورس، واشوف هي مأثرة على مسافة قد ايه. قيمة الديستريبيوتد 3 مأثرة على مسافة 8، يبقى 3 في 8 ب 24.
جبت الرياكشنز، ابتدي اشوف بقى هرسم الشير فورس والبندنج مومنت دايجرام ازاي. هنا في المسألة اللي قدامي قبل ما ابتدي اجيب الرياكشنز، عندي هنا القوة اللي هي ال10 كيلو باوندز اللي مأثرة عندي هنا. في عندي الشكل اللي قدامنا ده اللي هو اللي واخد شكل حرف ال مأثر عليه ال10 كيلو باوندز على بعد 2 فيت من نقطة دي. فأنا بس كل اللي هعمله إن أنا هنقل القوة من نقطة E لنقطة دي على البيم نفسه هنا. فطبعا عشان هنقلها بقوة وعزم، يبقى هتتنقل عندي عند نقطة دي، هيبقى عندي قوة 10 كيلو باوندز مأثرة إلى أسفل، زائد المومنت عندي اللي هتبقى قيمته بتساوي 10 في 2 اللي هو 20 كيلو باوندز فيت، واتجاهها هيكون في الاتجاه ده. خلاص، يبقى كده عندي المسألة جاهزة ان انا احسب الرياكشنز اللي عند نقطة بي اللي هي في اتجاه الواي وقيمة المومنت. نشوف كده المسألة هنحل مع بعض ازاي. طبعا هنا كاتب طريقة الحل وبعد كده هنحل مع بعض. هبدأ الأول زي ما قلنا نجيب الرياكشن. جبنا الرياكشن اهي، وابتدي بعد كده اخد القطاعات بتاعتي زي ما ابتدينا نحل المرة اللي فاتت في المسألة اللي فاتت. هاخد هنا القطاعات ازاي؟ أولا أنا عندي نقطة من أول نقطة A لغاية نقطة C عندي distributed load، وادي القوة اللي احنا نقلناها عند نقطة دي اللي كانت عند نقطة E، نقلناها عند نقطة دي ب10، والعزم 20 كيلو باوندز فيت، وحسب هنا قيمة الرياكشنز على طول طلعت 34 كيلو باوندز، والمومنت 318 كيلو باوندز فيت. خلاص، يبقى احنا كده حسبنا اول حاجه ردود الافعال. هاجي اخد كروس سكشن. اول حاجه عندي الديستريبيوتد لود ده، يا ترى شكل الفورس، الشير فورس والمومنت قيمتهم بتساوي كام من اول نقطه A لغايه نقطه C. يبقى انا لازم هاخد قطاع عندي، احسب المعادله بتاعه الفي والمعادله بتاعه الام، وابتدي اشوف قيمه الديستريبيوتد لود ده هيعمل عندي شير فورس قيمته بتساوي كام من اول نقطه A لغايه نقطه C، والمومنت برضو هيساوي كام من اول نقطه A لغايه نقطه C، وهكذا. محتاجه قطاع تاني ما بين السي والدي عشان نشوف وضع برضو الشير فورس والمومنت ايه بالنسبه للمكان ده. برضو هاخد قطاع ثالث ما بين الدي والبي. يبقى انا باخد قطاعات في الاماكن اللي انا عاوز احسب فيها قيمه الشير فورس والمومنت. اول قطاع عندي طبعا هيفترض هنا اتجاه الفي واتجاه الام، هيفترض برضو هنا ادي القطاع الثاني اللي ما بين السي والدي، هفترض ان ده اتجاه الفي والام، وادي القطاع الثالث وده اتجاه الفي والام. وطبعا بشوف تأثير القوة اللي على شمال القطاع ده في كل مرة. ناخد اول قطاع. كل اللي انت هتعمله اولا ادي القطاع اهو، وهفترض ان انا جيت اخدت قطاع في اي مكان ما بين الاي والسي. هفترض مثلا ان هو هنا، يبقى انا قطعت المكان ده على بعد مسافة اكس، خدت القطاع بتاعي على بعد مسافة اكس. طيب المسافة اكس دي المفروض ان انا هتعامل معاها زي ما قلنا بالظبط. انا هعتبر ده دلوقتي الفي والام رياكشنز وانا محتاجه اجيبهم. طب عشان اجيب الرياكشنز هعمل ايه؟ هركز برضو الديستريبيوتد فورس دي في المكان ده. طب انا عندي اصلا الفورس كام؟ 3، القوة الديستريبيوتد 3. طب ال3 دي على بعد كام؟ على بعد اكس. يبقى انا ركزتها بقيمة 3 اكس، ولكن على بعد اكس على 2 من القطاع اللي انا واخداه. خلاص، يبقى انا عندي هنا في عندي concentrated force قيمتها 3 اكس، تبعد اكس على 2 على القطاع اللي انت حددته وعايز تحسب عنده قيمة الفي وقيمة الام. يبقى هنشوف دلوقتي تأثير ال3 اكس دي ايه. اولا هنحدد بس المكان اللي هناخد عنده القطاع، قلنا على بعد اكس على 2، وابتدي اشتغل عادي بالايكويشنز بتاعتي اللي هي summation forces في اتجاه الواي بزيرو وسمشن العزوم بزيرو. اول حاجة summation forces في اتجاه الواي بزيرو عندي طبعا قلنا بقطع من الشمال لليمين، القوة لو كانت إلى أسفل بالماينس، طبعا لو إلى أعلى بالبوزيتيف. يبقى هقول ناقص، عندي ناقص 3 اكس لأنها لتحت أهي، ناقص 3 اكس ناقص في بيساوي 0. يبقى الفي طلعت بكام؟ بناقص 3 اكس. لاحظ هنا معادلة الشير فورس معادلة عبارة عن إيه؟ عبارة عن معادلة من الدرجة الأولى في اكس. خلاص، يبقى انا عندي قيمة الفي بتساوي ناقص 3 اكس. خلاص، عشان اجيب بقى قيمة الفي عند نقطة A المفروض ان انا اعوض عن الاكس بكام؟ بصفر.
عشان اجيب قيمة الفي عند نقطة سي اللي هي عند نهاية الديستريبيوتد لود، اعوض عن قيمة الاكس، هعوض عن الاكس بقيمة المسافة دي اللي هي يعني نرجع للرسمة ونشوفها كام، اللي هي 8 فيت. خلاص، يبقى انا كده جبت الايكويشن اللي اقدر احسب بيها الشير فورس من اول نقطة A اللي هي at x بتساوي 0 لغاية نقطة C at x بتساوي 8 فيت. نكمل المسألة. كده جبنا قيمة ال V عند الجزء الخاص بالديستريبيوتد لود. طيب المومنت، هاخد ال 3x اضربها في الاكس على 2، يبقى 3x في x على 2 زائد الام بيساوي 0، يبقى الام بتساوي ناقص 1.5 x تربيع. يبقى هنا لو نلاحظ معادلة الشير فورس كانت معادلة من الدرجة الأولى، في المقابل معادلة البندنج مومنت معادلة من الدرجة الثانية. يبقى دي هتديني وانا برسم الشير فورس دايجرام تديني خط مستقيم، ودي لما هرسم البندنج مومنت دايجرام هتديني كيرف. لو نفتكر الكلام، لا ساعة ما رسمنا البيم اللي عليه concentrated load بس، كانت معادلة الشير فورس هي عبارة عن قيمة ثابتة، وكان البندنج مومنت دايجرام المقابل للقيمة الثابتة دي كان معادلة خط مستقيم. هنا هنلاحظ ان زي ما قلنا المرة اللي فاتت الملاحظة دي، ان معادلة الشير دايما بتقل درجة عن معادلة البندنج مومنت. هنا معادلة الشير خط مستقيم، طلعت معادلة المومنت معادلة من الدرجة الثانية. يبقى أنا كده قدرت أتصور وأعرف القيمة الحقيقية للشير والمومنت من أول نقطة A لغاية نقطة C. نكمل. اللي عندي بعد كده مفيش الجزء ده بس هو اللي عليه الديستريبيوتد لود، الباقي كله عليه concentrated زي ما احنا شايفين هنا. بس نكمل مع بعض. من أول نقطة C لغاية نقطة D هناخد القطاع أهو اللي هو الكروس سكشن 2، برضو هجيب قيمة ال V وقيمة ال M بنفس الطريقة. summation forces في اتجاه الواي بزيرو، يبقى عندي ناقص 24 ناقص في بيساوي 0، يبقى الفي بتساوي كام؟ ناقص 24 كيلو باوندز. هنلاحظ اهو رجعت قيمة الفي تاني، قيمة الشير فورس رجعت تاني قيمة ثابتة، يبقى أنا منتظر إن المعادلة اللي هحسب بيها المومنت تطلع معادلة خط مستقيم. خلاص، نشوف كده المومنت. هنقول إيه؟ 24 هضربها في المسافة دي اللي هي كام؟ الاكس ناقص 4. الأربعة طبعا اللي هي طبعا أنا مقصر هنا في منتصف المسافة اللي هي كانت 8 فيت، يبقى أنا بفترض إن أنا خدت قطاع على بعد مسافة اكس، يبقى القيمة اللي باقية دي اللي هي كام؟ اكس ناقص 4، وهكذا نجيب قيمة بقى المومنت عندي 24 في اكس ناقص 4 زائد ام بيساوي 0، يبقى المومنت طلع ب 96 ناقص 24 اكس. يبقى معادلة الشير فورس قيمة ثابتة، معادلة البندنج مومنت رجعت تاني معادلة ايه؟ خط مستقيم. نكمل في الجزء اللي فاضل عندنا. الجزء الأخير اللي هو بتوين الدي والبي اهي، برضو عايزة أجيب قيمة الفي وقيمة الام. زي ما قلنا هنكمل عادي خالص، ناقص 24 ناقص 10 ناقص في بيساوي 0، تطلع الفي بناقص 34. وبرضو المومنت بنفس الكيفية، هنا اهو طلع الشير فورس قيمة ثابتة، هيطلع المومنت برضو معادلة خط مستقيم. خلاص، يبقى نبتدي بقى نرسم الشير فورس والبندنج مومنت دايجرام. اولا انت بقى عندك الايكويشنز جاهزة، تقدر تعرف قيمة الشير فورس والبندنج مومنت at any cross section. تعوض في المعادلة بقيمة الإكس وتبتدي تشوف بداية القيمة، بداية المكان اللي انت عاوز تجيب فيه الشير فورس، تطلع قيمته الفعلية من الإيكويشن، ونهايته برضو تعوض بالإكس في النهاية تطلع القيمة الفعلية سواء للشير أو للبندنج مومنت. هناخد البيم ونرسمه زي ما هو بكل الفورسز اللي موجودة عليه بالرياكشنز اللي احنا حسبناها في بداية المسألة خالص، ونبتدي ناخد خطوط فيرتيكال تحت كل مكان عايز تحسب فيه قيمة الشير والمومنت. تحت الاي وفي نهاية الديستريبيوتد عند السي، مكان تأثير القوة هنا مع المومنت بتاعها عند الدي، وكمان عند نقطة بي. خدنا الخطوط الفيرتيكال، نبتدي ناخد الخطوط الهوريزونتال. الهوريزونتال ونشوف عند بداية الخط ونهايته، عند بداية مكان تأثير القوة ونهايتها نحسب قيمة الشير فورس في كل مرة من الإيكويشنز. من أول الإيه لو رجعنا للإيكويشن اللي بتحسب لي الشير فورس عند المنطقة بتاعة الديستريبيوتد، هنلاقي إن الشير فورس في المكان ده بتساوي 0، وبعد كده تبتدي تقل تدريجيا بمعادلة الخط المستقيم لغاية ما توصل لناقص 24 كيلو باوندز لو عوضنا بمعادلة الشير فورس
هنلاقي ان قيمة الشير فورس توصل ل 24 كيلو باوندز. بعد كده مفيش عندي اي حاجة في المنطقة دي، يبقى هتفضل ماشية بقيمة ثابتة اللي هي ناقص 24 كيلو باوندز. هتلاقي هنا concentrated load نزلتها لتحت بقيمة 10 كيلو باوندز، يبقى هننزل من 24 نوصل ل 34، هنزود على 24 ال10 في نفس الاتجاه يبقى ناقص 34. ما بين الدي والبي مفيش أي قوة، هنمشي بقيمة ثابتة زي ما احنا، وبعد كده نطلع بال34 في الاتجاه اللي فوق. لو احنا طبعا حاسبين الرياكشنز بتاعتنا صح هنلاقي نفسنا بدأنا من الزيرو وانتهينا بالإيه؟ بالزيرو. هنلاحظ هنا ادي معادلة الخط المستقيم اللي بتمثل الديستريبيوتد لود. هنا الشير قيمة ثابتة لأن ما كانش في عندي أي حاجة، والقوة عندي موجودة هنا concentrated، فهنا قيمة برضو ثابتة لغاية ما نوصل للconcentrated التاني ونبتدي نوصل للصفر. قلنا مقابل كل خط مستقيم في الشير فورس دايجرام هيبقى مقابله معادلة من الدرجة التانية أو كيرف معادلة من الدرجة التانية في البندنج مومنت دايجرام. يبقى هنا منتظر ان في رسمة البندنج مومنت دايجرام اللي هي اللي تحت اهي، هنلاحظ ان من اول نقطة A لغاية نقطة C في عندي كيرف بادئ من الزيرو، وطبعا هنروح نعوض في المعادلة بتاعة البندنج مومنت دايجرام بتاعتنا. هنعوض هنا في المعادلة اللي احنا جبناها، معادلة البندنج مومنت دايجرام، هنشوف ات اكس بتساوي زيرو، ات اكس بتساوي زيرو قيمة المومنت هتطلع بكام، وات اكس بتساوي 8 اللي هي النهاية عندي عند نقطة سي قيمة المومنت هتساوي كام. ونبدأ نرسم الكيرف بتاعنا بالشكل ده. طبعا لو انت عاوز تظبط الكيرف ممكن تعوض بقيمة تانية غير الزيرو والتمانية، خد قيمة برضو في النص وليكن مثلا 4 3 ايا كان، وتوصل النقط ببعض إلى حد ما هيطلع لك الكيرف بشكل مظبوط. بعد كده طبعا انت عندك هنا قيمة الشير فورس ثابتة، يبقى المفروض ان البندنج مومنت دايجرام يطلع خط مستقيم وتكمل الرسم بتاعك. طبعا من اول نقطة السي لغاية نقطة الدي ادي قيمة المومنت، القيمة دي محسوبة نتيجة تأثير القوة اللي موجودة على شمال النقطة اللي انت بتحسب عندها قيمة المومنت. طيب ايه اللي حصل عندي هنا؟ ليه ال 168 نطت فجأة كده، حصل قفزة زي ما انتوا شايفين كده وصلت ل 148؟ لأن ال 168 دي جاية نتيجة تأثير القوة اللي كانت موجودة هنا اللي هي نتيجة تأثير الديستريبيوتد لود مضروبة في المسافة دي. بس أنا ما عنديش ده بس، أنا عند النقطة دي في applied moment قيمتها بتساوي كام؟ 20 كيلو باوندز، واتجاهها عكس اتجاه تديني مومنت عكس اتجاه المومنت اللي كان جاي نتيجة تأثير القوة اللي على شمال نقطة دي. فهنا لو كان المومنت الابلايد هنا في نفس اتجاه المومنت اللي جاي نتيجه تاثير الديستريبيوتد لود ده، كنا هنلاقي ال 168 دي بدل ما تطلع لفوق بقيمه 20 لا كانت نزلت لتحت، زادت قيمتها ووصلت ل 188 بدل 168. ولكن الابلايد مومنت اللي هنا جه في عكس اتجاه الابلايد مومنت اللي جاي من الديستريبيوتد لود، وبالتالي قلت قيمة البندنج قلت قيمة المومنت المؤثرة في الكروس سكشن أو عند نقطة دي من 168 وصلت ل 148 كيلو باوندز فيت. بعد كده في عندي خط مستقيم طبعا لأن قيمة الايه الشير فورس دايجرام هنا ثابتة. يبقى احنا هنا رسمنا الشير فورس دايجرام والبندنج مومنت دايجرام. طبعا هو هنا طالب قيمة في السؤال كان طالب قيمة المومنت أو البندنج ستريس، نحسب البندنج ستريس حوالين نقطة دي. فكل اللي احنا هنعمله ادي نقطة دي نتيجة تأثير القوة اللي على شمالها كان قيمة المومنت 168 كيلو باوندز فيت. بعد كده لما نيجي على يمين نقطة دي دخلنا الابلايد مومنت معانا اللي هنا، فهحسب مرة البندنج ستريس بقيمة ال 168 اللي هي نتيجة تأثير القوة بس اللي على شمال نقطة دي، والمرة التانية هحسب قيمة البندنج ستريس على يمين نقطة دي عن طريق استخدام ال 148 بدل ال 168. يبقى السيجما بندنج to the left of دي أول مرة، وبعد كده السيجما بندنج to the right of دي. طبعا كل اللي غيره أهو زي ما انتوا شايفين قيمة المومنت على شمال نقطة دي ويمين نقطة دي. بس طبعا هنا محول، ما تنسوش الوحدات، هو هنا محول طبعا ال 168 ضربها في 12 بقت 2016 كيلو باوند انش، وحول ال 148 ضربها في 12 بقت 1776 كيلو باوند انش. طلع قيمة السيجما ماكسيمم بندنج على شمال نقطة الدي والسيجما ماكسيمم بندنج على يمين نقطة دي.
كده احنا خلصنا الفكرة بتاعت ازاي ارسم الشير فورس دايجرام والبندنج مومنت دايجرام in case of concentrated او distributed load. نكمل مع بعض. المسألة دي مسألة بسيطة، مجرد بس ان هو عايزك ترسم الشير and bending moment diagrams for the beam، والبيم ده عليه two concentrated loads عند نقطة B ونقطة C، و distributed load عند نقطة أو between نقطة D و E. بنحل بس المثال ده عشان ناخد بعض النوتس اللي بتسهل لنا رسم الشير فورس والبندنج مومنت دايجرامز. ايه هي النوت دي؟ يعني المسألة بس مجرد انك ترسم الشير فورس والبندنج مومنت دايجرام عشان بس اركز معاكم على بعض النقط اللي فينا هيحصل معاه شوية مشكلة في الرسم او مش عارف يرسم. هقول له على بوينتس كده بسيطة يقدر يرسم بيها الرسم او تساعده في رسم الشير فورس والبندنج مومنت دايجرام. طبعا دي زي ما انتم شايفين كده اوفر هانجنج بيم، انت مش هيبقى مطلوب منك بس غير السيمبلي سبورتد بيم زي ما اتفقنا مع بعض المحاضره اللي فاتت، السيمبلي سبورتد بيم والاوفر هانجنج بيم. السيمبلي سبورتد طبعا اللي بيبقى متثبت من الاطراف، الاوفر هانجنج زي الشكل اللي قدامك ده، والكانتيليفر زي المثال اللي لسه قايلينه من شويه انه بيبقى مثبت من طرف وحر الحركه من الطرف التاني. طيب نحاول كده نحل المسألة دي مع بعض. طبعا زي ما اتفقنا قبل ما احل المسألة المفروض ان انا اعمل ايه؟ اجيب الرياكشنز اللي عند نقطة A والرياكشن اللي عند نقطة D. وطبعا قبل ما اجيب الرياكشنز اللي عند A وعند D، لو عندي اي distributed load زي ما اتفقنا لازم اركزه في السي جي، اركزه في السي جي قبل ما اجيب قيمة الاي والدي. بعد ما ركزته عشان تجيب قيمة الرياكشنز اللي عند الاي والدي ما تنساش ترجعه as a distributed load مرة تانية. جبنا الرياكشنز. الرياكشن هنا اللي عند نقطة A طلعها ب 18 كيلو باوندز ال AY، وطلع الرياكشن اللي عند نقطة D ب 26 كيلو باوندز. نبدأ نرسم الشير فورس دايجرام والبندنج مومنت دايجرام ونشوف ايه العلاقة ما بينهم وايه البوينتس او النوتس اللي نقدر نطلعها وتسهل لي عملية الرسم بعد كده. قلنا هنبدأ الرسم من الشمال لليمين. لو بدأنا الرسم من الشمال لليمين، لو القوة طالعة نطلع معاها، لو القوة نازلة ننزل معاها لغاية ما نوصل للإيه؟ للديستريبيوتد. الأول خالص حسب ال AY ب 18 كيلو باوند، طلعنا 18 كيلو باوند، مفيش أي حاجة ما بين ال A وال B، يبقى هنمشي خط مستقيم، هنمشي قيمة ثابتة. بعد كده عند نقطة B هنزل 20 لأن عندي هنا concentrated load 20، فهنزل ال 18 وأنزل عليهم كمان ناقص 2 عشان يبقى مجموعهم 20. مفيش حاجة ما بين البي والسي، يبقى هنفضل ماشيين قيمة ثابتة بناقص 2. بعد كده عندي concentrated load قيمته بتساوي 12 كيلو باوندز عند نقطة سي، وأنا أصلا عند الاتنين أنزل فوق الاتنين، أنزل كمان 14 عشان نوصل لل 14، يبقى هنزل 12 يبقى وصلنا لناقص 14. بعد كده مفيش عندي أي حاجة أي تأثير لللود ما بين السي والدي، يبقى هنخلينا بقيمة ثابتة اللي هي ناقص 14. أطلع بعد كده بال 26 اللي هي ال 14 زائد ال 12 لأن عندي هنا concentrated load 26. وصلنا لل 12. بعد كده المفروض ان انا عندي distributed load بينزل لي القوة تدريجيا لغاية ما اوصل للايه؟ للزيرو. احنا قلنا لازم ابدأ بالزيرو وانتهي بالزيرو لو انا حاسب الرياكشنز بتاعتي مظبوطة. ما انتش عارف ترسم دي ازاي؟ طبعا انا الطبيعي انك تكون بقى فهمت من المثال اللي فات ان لو عندي distributed load خلاص انت واصل لهنا، المفروض ان الdistributed load بمثله بخط مستقيم مش بقيم ثابتة زي اللي ظهرت قدامك دي. يبقى خلاص انت وصلت لنقطة 12، ممكن حتى ما تطلعش المعادلات بتاعتك وعلى طول توصلها بخط مستقيم للزيرو لغاية ما توصل لنقطة دي اللي هو نهاية الديستريبيوتد لود. نبتدي بقى نرسم البندنج مومنت دايجرام بتاعنا. قلنا ان عشان ارسم البندنج مومنت دايجرام طبعا يا اما تجيب المومنت، تحسب قيمة المومنتس دي من على القوة اللي على شمال النقطة أو القوة اللي موجودة على يمين النقطة. لو أنا عاوز أجيب دلوقتي قيمة المومنت عند نقطة B، يبقى أقدر أقول 18 في المسافة دي خلاص، أو أجيبها من على الشمال أو أجيبها من على اليمين، بس طبعا أجيبها من على الشمال سهل لأن ما عنديش على الشمال غير قوة واحدة بس. طيب هنقول دي الطريقة التقليدية. طيب عايزين نقول طريقة أسهل. لو أنا واحد عاوز أتأكد من إجابتي أعمل إيه؟ أنا عاوز أجيب قيمة المومنت. قيمة المومنت عشان تحسبها هي عبارة عن قيمة الاريا
بتاعة الشير بعد ما رسمته على شمال النقطة اللي انت عاوز تجيب منها او تجيب عندها قيمة المومنت. يعني ايه؟ المومنت هنا انا مش عارف قيمته. طب انا رسمت الشير فورس دايجرام بتاعي، المسافة دي كام؟ المسافة اللي انا طلعتها دي 18. الطول ده كام؟ الطول ده كام؟ نشوف الطول. الطول ده كان 6. فهتضرب ال 18 في المسافة اللي هي 6 تجيب الاريا دي طلعت كام؟ 108، وهكذا. يبقى انت عندك تقدر تجيب المومنت من المساحة اللي على شمال المومنت او على شمال النقطة اللي انت عاوز تحسب المومنت عندها. وطبعا حساب المساحات عندك هيبقى في منتهى البساطة، لانه عبارة كله عن ايه؟ عن ريكتانجلز. فهنا المساحة طالعة عندي 108، هنا المساحة طالعة عندي 16 طبعا بالماينس لانها تحت، المساحة هنا 140، المساحة هنا 48. يبقى انا اقدر اجيب قيمة المومنتس في عند النقط اللي عليها او البوينتس اللي انا عاوز اجيب قيمه المومنت عندها. يبقى انت المومنت تقدر تجيبها بطريقتين، يا اما بالمومنت زي ما انت عارف وزي ما احنا متعودين، القوه اللي على شمال النقطه دي مثلا عايزه اجيب المومنت عندها، نجيبها من القوه اللي على الشمال اللي هي ال 18، او كل القوى اللي على يمينها اللي هي ال 12 وال 26 والديستريبيوتد اللي هتبقى مركزه هنا عشان اجيب قيمه المومنت. طيب مش عايزه اجيبها وخلاص، انا رسمت الشير فورس دايجرام مجرد بس ان انا عايزه اطلع قيمه المومنت هنا، وانا عارف انه طالما هنا قيمه ثابته يبقى هنا خط مستقيم، وهنا الشير قيمه ثابته يبقى هنا المومنت خط مستقيم، هنا قيمه ثابته يبقى خط مستقيم، هنا خط مستقيم يبقى هنا كيرف. ففاضل لي بس اعرف ايه؟ قيم المومنت عند الرؤوس اللي انا عايز اعرف قيم المومنت عندها. يبقى اسهل ان انا اجيبها عن طريق ايه؟ حساب الاريا على شمال النقطه اللي انت عايز تجيب عندها قيمة المومنت. خلاص، بنفس الطريقة برضو لو عايزة أجيب قيمة المومنت هنا هيبقى عبارة عن 108 ناقص 16 وهكذا قيمة المومنت هنا. يبقى احنا نقدر نقول، تعالوا كده نشوف مع بعض البوينتس اللي بتسهل لي عملية رسم الشير فورس والبندنج مومنت دايجرام. أول حاجة النقطة دي بتقول إيه؟ bending moments at A and E is 0. يبقى أنا لو عندي simply supported beam أو overhanging beam، خلاص أنت عارف إن المومنت في الأطراف، عند الأطراف دايما العزوم عند الأطراف لازم هيكون عندك بيساوي 0، ودي هتسهل لك عملية الرسم جدا. خلاص، هنا انت مثلا وصلت لنقطة او قيمة المومنت اللي عند النقطة دي، وبالتالي وعارف كمان ان الشكل هيبقى عبارة عن كيرف. طب خلاص، ودي كمان بزيرو، يبقى خلاص عرفنا نوصل ده كيرف بالشكل ده. يبقى اول نقطة قيمة العزوم عند الأطراف بتساوي 0 للسيمبلي سبورتد بيم والأوفرهانجنج بيم. طبعا الكانتيليفر فيه مومنت عند المكان اللي فيه التثبيت. النقطة الثانية bending moment variation between A, B and C, D is linear. خلاص احنا عرفنا ان لازم لو عندك الشير فورس دايجرام قيمة ثابتة، البندنج مومنت لازم يكون خط مستقيم. لو الشير فورس دايجرام خط مستقيم، البندنج مومنت دايجرام هيبقى عبارة عن ايه؟ عبارة عن كيرف. وهي النقطة الثانية البندنج مومنتس variation between D and E is quadratic اهي. كمان في نقطة مهمة، النت change in bending moments is equal to the areas under shear distribution segments. زي ما قلنا من شوية ان انا عشان اجيب قيمة المومنت نقدر نجيبها من الاريا على شمال النقطة. طيب في حاجة كمان مهمة جدا، انت بعد ما بترسم رسمة الشير فورس دايجرام ممكن تعمل تشيك على نفسك ازاي؟ ان لازم مجموع الاريات فوق الخط ده هتساوي مجموع الاريات تحت الخط ده، يبقى مجموعهم كلهم لازم يكون بيساوي كام؟ بيساوي 0. ده ممكن انت تعمله تشيك على نفسك بعد ما ترسم الرسمة وقبل ما تبتدي تحسب او ترسم البندنج مومنت دايجرام. طيب في ايه تاني؟ دايما احنا بنبقى محتاجين قيمة الماكسيمم بندنج. دايما قيمة الماكسيمم، شوفوا هنا الماكسيمم طلعت هنا والماكسيمم طلعت هنا، وبرضو أول مسألة برضو حليناها طلع الماكسيمم عند الزيرو شير. أنا عندي هنا زيرو شير هتلاقي قصادها ماكسيمم مومنت، هنا زيرو شير هتلاقي قصادها ماكسيمم مومنت. يبقى أنت بتعمل تشيك على نفسك برضو وبتشوف قيم المومنت اللي ظهرت عندك إيه. لو هو مثلا عندك الرسمة بتاعت الشير فورس دايجرام ما فيهاش غير زيرو شير واحدة، يبقى أنت على طول عرفت الماكسيمم مومنت المتوقع إنها تطلع فين. فدي بوينتس ممكن تسهل لك الرسم وتخليك تعمل تشيك على نفسك قبل ما تكمل. مثلا رسمت الشير فورس دايجرام، قبل ما تكمل رسمة البندنج مومنت دايجرام تعمل تشيك بالاريات اللي عندك هنا
وتتأكد إن مجموعها بيساوي 0 فوق الخط وتحت الخط بيساووا بعض. رسمت، عايز ترسم رسمة البندنج مومنت دايجرام، انت عارف ان النهايات المومنت عندها بيساوي 0. الماكسيمم مومنت لازم هيجي عند الزيرو شير فورس. قيمة المومنت لو ما انتش عاوز تحسبها بالمعادلات تجيبها من الاريا على شمال النقطة اللي انت عاوز تجيب عندها قيمة المومنت. فاضل جزئية بسيطة جدا، ازاي اعمل ديزاين للبيم. ازاي اعمل ديزاين للبيم اندر بندنج ستريس. طبعا عرفنا ان البيم عندي هيبقى عليه نوعين من الفورسز، يا اما distributed force يا اما concentrated force. الديستريبيوتد فورس والconcentrated force دول هيعملوا لي بندنج ستريس على البيم. طيب اللي احنا جبناه قبل كده ان انا بعمل ستريس اناليسيس زي ما قلنا، يعني بحسب قيمة الاسترس، بحسب قيمة الاسترس وممكن بعد كده أقارنها بالسيجما بيندنج ألاوبل وأشوف هل البيم ده يتحمل ولا لا يتحمل الأحمال الواقعة عليه. طب افرض أنا عاوز أعمل ديزاين، وقلنا قبل كده في بداية محاضراتنا خالص إيه الفرق ما بين الستريس أناليسيس والديزاين. وأنا بعمل ستريس أناليسيس أنت اللي حسبت قيمة السيجما بيندنج ريليتد لللودز اللي موجودة عندك والماتيريال اللي الديزاينر أصلا صمم بيها البيم، وبتبتدي تقارن قيمة السيجما بيندنج الكالكوليتد بالالاوبل وتشوف الديزاين ده مثلا سيف ولا انسيف بالستريس اناليسيز اللي انت بتعمله. طب انت عاوز دلوقتي تعمل ديزاين للبيم ده، طب انا هعمل ديزاين ريليتد لايه؟ للبندنج ستريس. طيب احنا اتفقنا قبل كده ان الديزاينر هو اللي بيحدد الماتيريال، يبقى الماتيريال موجودة عندك ولا لا؟ موجودة، ولكن اي ماتيريال الالاوبل، اي ماتيريال الالاوبل. يبقى انت لما هتيجي تعمل الديزاين بتاعك هتعمله على الماكسيمم ستريس، الماكسيمم ستريس، وبنفس القانون بتاعنا اللي هو السيجما بيندنج بيساوي ام في الواي على الاي. بس خلي بالك هنا احنا خلاص هنشتغل ماكسيمم، يبقى السيجما ماكسيمم بتساوي الام ماكسيمم. انا هعمل الديزاين بتاعي على الماكسيمم مومنت في رسمه الماكسيمم البندنج مومنت دايجرام. هنعمل الديزاين على الماكسيمم مومنت مضروبه في السي على الاي، وقلنا السي على الاي اللي هي الايه؟ الاس، السكشن مودولس. يبقى انت الديزاين بتاعك هيطلع لك ايه؟ انت دلوقتي عملت سيلكشن للماتيريال او اقترحت ماتيريال معينه، الماتيريال دي انا هعمل منها البيم ده، والمفروض ان الاحمال موجوده عندك، فبالتالي هتحسب انت قيمه الايه؟ الماكسيمم مومنت اللي هتعمل الديزاين على اساسها. وبالتالي يبقى فاضل لك حاجه واحده بس، ان انت تطلع قيمه الايه؟ السكشن مودولس. وطبعا قيمه السكشن مودولس من المعادله اللي قدامنا دي ان السيجما ماكسيمم بتساوي الام ماكسيمم، السيجما بيندنج ماكسيمم بتساوي الام ماكسيمم على الاس. يبقى مفترض الاس اللي انت هتطلعها دي هتبقى ايه؟ الاس مينيمم. ده اصغر دايمنشنز للبيم، لو قللت عنه يبقى انت كده دخلت في منطقه خطر. يبقى انا لما بعمل الديزاين بتاعي بقول دي المينيمم دايمنشنز، لو قللت عنها يبقى انا كده هعدي قيمه السيجما ماكسيمم اللي هي السيجما الاوبل. يبقى هنمشي في الديزاين بتاعنا عادي خالص، هقترح انا الماتيريال، وبالتالي انت عندك قيمه السيجما ماكسيمم. الاحمال موجوده عندك طبعا، وانت بتعمل ديزاين الاحمال موجوده عندك، فهترسم البندنج مومنت دايجرام وبالتالي تطلع قيمه الماكسيمم مومنت. فهيبقى فاضل عندك فقط ان انت تطلع قيمه الدايمنشنز بتاعتك او قيمه الاس مينيمم. وطبعا الاس مينيمم دي انت كمان لازم انت اللي تحدد الكروس سكشن اللي انت هتعمل منه البيم ده. هتختاروا ايه؟ هتختاروا مثلا كروس سكشن ريكتانجل، تريانجل، تي اي، ايا كان، المهم انت معاك قيمه الاس مينيمم، قيمه الاس مينيمم، وتحدد الشكل، وبالتالي تقول الشكل ده هختار الاس مينيمم بتساوي كذا، ترجع للجداول زي ما هنشوف مع بعض دلوقتي. مثال على الكلام اللي أنا بقوله ده. A simply supported steel beam is to carry the distributed and concentrated loads shown, knowing that the allowable normal stress for the grade of steel to be used is 160 ميجا باسكال. Select the wide flange shape that should be used. يبقى هنا هو as a designer هو حدد لك نقطتين مهمين جدا. السيجما allowable بتاعت البيم ده كام؟ 160 ميجا باسكال. الشكل اللي قرر ان هو يعمل الديزاين بتاع البيم ده منه ايه؟ وايد فلانج شيب. يبقى انت لازم تدور على الجداول بتاعه الوايد فلانج شيب، لان زي ما اتفقنا احنا ايه اللي هنحسبه؟ احنا عندنا السيجما ماكسيمم، السيجما ماكسيمم هتساوي الام الماكسيمم مومنت على الاس، بس اي اس؟ الاس مينيمم. يبقى انت هتطلع قيمه الاس مينيمم
قيمة الاس مينيمم دي هي اللي هتروح تجيبها من الجداول وتقول هي بالنسبة للوايد فلانج شيب الاس مينيمم اللي انا حسبتها كذا، يبقى من الجداول هختار الوايد فلانج شيب المناسب للاس اللي احنا حسبناه. نشوف كده مع بعض. طبعا مبدئيا لازم ارسم البندنج مومنت دايجرام، او طبعا الشير فورس والبندنج مومنت دايجرام للشكل اللي قدامي. هنعمل ايه؟ زي ما قلنا قبل ما ابتدي ارسم، ده طبعا simply supported beam زي ما انتم شايفين. هركز الديستريبيوتد لود بتاعت ال20 على مسافة 3 متر. يبقى انا كده ركزت ال20 على مسافة 3 متر، يبقى 20 في 3. نجيب الرياكشن عند نقطة A والرياكشن عند نقطة D، ونبدأ نرسم الشير فورس دايجرام بتاعنا بعد ما نجيب الرياكشنز اللي عند نقطة A وعند نقطة D. جاب الرياكشن عند نقطة A 52 كيلو نيوتن وعند نقطة D 58 كيلو نيوتن. هنرسم الشير فورس دايجرام. أول حاجة هنطلع بال 52، واحنا عارفين ان ال 52 دي طبعا عشان نبتدي نرسم المفروض اللي مش عارف يرسم زي ما اتفقنا نبتدي يعني نستنتج الايكويشنز في الجزئية من اول نقطة A لغاية نقطة B. هنجيب الايكويشنز اللي هتعرفني قيمة الشير فورس دايجرام هنا من 52 وصلت لغاية فين؟ وصلت لغاية -8. خلاص جبناها ازاي؟ لازم نرسم القطاع زي ما اتفقنا. انا بقطع مثلا من اول هنا لهنا اهو، قطعت هنا. طبعا انا عارف دي 52 جايبينها من الرياكشن، يبقى دي موجودة عندي اهي 52. خلاص هاجي هنا هركز على بعد مسافة x زي ما اتفقنا، على بعد مسافة x هركز الايه النقطة دي اللي هي 20x. طيب الشير فورس عندي هنا كام؟ هفترض ده اتجاهه مثلا، يبقى هنجيب الايكويشن بتاعت اللي هحسب منها الشير فورس. خلاص اللي هي هتبقى عبارة عن كام؟ هنقول 52 ناقص 20x ناقص v بتساوي 0. يبقى اقدر اجيب الايكويشن اللي احسب منها الفي عند بداية الاكس at x بتساوي 0 لغاية at x بتساوي 3، لان الديستريبيوتد لود بيخلص عندي على بعد 3. خلاص يبقى احنا هنا عرفنا بداية الشير فورس عندي بكام ونهايته عند الاكس ب3 هيطلع بيساوي كام. بعد كده هنفضل ماشيين قيمة ثابتة من -8 انزل concentrated load 50 يبقى وصلنا ل -58. هنمشي قيمة ثابتة ونطلع القيمة دي اللي هي عبارة عن الرياكشن ات نقطة دي اللي هو 58. طيب هو عاوز ايه؟ عاوز يعمل ديزاين للبيم زي ما قلنا. طب انا عشان اعمل ديزاين للبيم قلنا لازم اجيب قيمة الماكسيمم مومنت، واحنا لسه قايلين في النوتس اللي قلناها من شوية في المثال اللي قبل ده امتى بيحصل عندي الماكسيمم مومنت. الماكسيمم مومنت بيحصل عندي عند الزيرو شير. يبقى انا ممكن اكتفي واجيب قيمة الماكسيمم مومنت هنا عند النقطة دي بدون ما ارسم البندنج مومنت دايجرام طالما هو ما طلبوش مني، واكتفي فقط باني اجيب قيمة المومنت ات بوينت اي وكده اكون خلصت المسألة. طيب ازاي اجيب قيمة المومنت ات بوينت اي؟ برضو بنفس الطريقة زي ما قلنا من شوية. هتاخد قطاع عندك في المكان ده وتشوف اولا الزيرو شير حصلت عند نقطة كام. الزيرو شير حصلت عند نقطة ايه. طب نقطة ايه دي بتبعد عن الايه مسافة قد ايه؟ طب هو الزيرو شير بيساوي 0 امتى؟ اهو ادي القوة اهي، معلش تاني، ادي القطاع بتاعي ده 52 وهنا عندي 20x وده الشير ده 52 وده قيمة الشير. هفترضها في الاتجاه ده. هي امتى الفي بتساوي 0؟ وطبعا المكان اللي انا قطع عنده ده اكس. انا عايزة اعرف امتى الفي هتساوي 0 ات اكس بتساوي كام. ات اكس بتساوي كام؟ يبقى 52 ناقص 20 اكس بتساوي 0. يبقى الاكس هتطلع بكام؟ هتطلع ب2.6. ب2.6. يبقى زي ما جبنا معادلة الشير فورس دايجرام انا اقدر كمان احسب البندنج مومنت دايجرام ات اكس بتساوي 2.6 تطلع بكام؟ هو ايه اللي هيزيد عندي هنا؟ زي ما جبنا معادلة الشير فورس دايجرام وعرفنا الشير في بداية الجزء اللي عليه ديستريبيوتد ونهايته بكام، معادلة البندنج مومنت دايجرام هتبقى عبارة عن ايه؟ اقدر اقول انها بتساوي 52 مضروبة في اكس ناقص 20 اكس مضروبة في اكس على 2 اللي هي المسافة دي هتساوي المومنت
في المكان ده وأعوض عن الإكس بكام؟ ب2.6. يبقى أقدر أقول إن at إكس بتساوي 2.6، قيمة المومنت هتطلع بكام؟ يبقى نجيب معادلة الشير فورس دايجرام في الجزء اللي هو عليه الديستريبيوتد لود عشان نشوف قيمة الشير فورس من في بداية الديستريبيوتد ونهايته بتساوي كام، ومحتاجة أجيب معادلة البندنج مومنت دايجرام عشان أعرف أجيب قيمة المومنت at إكس بتساوي 2.6 بتساوي كام. يبقى احنا كده جبنا قيمة المومنت، مانيش محتاج أرسم البندنج مومنت دايجرام. هتطلع قيمة المومنت بتساوي بكام؟ ب67.6 كيلو نيوتن، ودي الماكسيمم مومنت اللي حصلت عند الزيرو شير. نكمل المسألة بتاعتنا خلاص عادي خالص. الاس مينيمم هنحسبها، هي عبارة عن الام ماكسيمم على السيجما الاوبل، طلعت بالقيمة دي. القيمة دي هو أساسا محدد لي الشيب اللي هيعمل منه الديزاين بتاع البيم ده. هنروح للجدول اللي هو سماه الوايت فلانج شيب تقريبا على ما أذكر. خلاص هنجيب الجزء من الجدول اللي فيه تقريبا قيم السكشن مودولس قريبة للقيمة اللي احنا طلعناها. احنا طلعناها 422.5 في 10 أس 3 ملم تكعيب. يبقى أنا ممكن أختار إيه من دول؟ لما نيجي نبص أنا ممكن أختار أي حاجة أعلى من 422.5. يبقى ممكن أختار 474 تمشي معايا، 448 تمشي معايا. طب هو اختار مين؟ اختار W 360 في 32.9 اللي هي دي. ليه؟ اختار بس البيم اللي وزنه أقل. يبقى طبعا أي حاجة من دول تمشي لأنهم كلهم أكبر من 422، بس طبعا أنا بختار أقرب حاجة للقيمة اللي أنا حسبتها. أقرب حاجة للقيمة اللي أنا حسبتها 474 و448. لما أجي أبص على 448 هلاقي وزنه 46.1، 474 وزنه 32.9. طبعا لو احنا عاوزين نقلل وزن البيم يبقى أختار 32.9، أو ده كمان يمشي ولكن لو ما خدتش في الاعتبار وزن البيم. فبالنسبة للديزاين بتاعي الW 360 في 32.9 هو أفضل اختيار بالنسبة لي. كده احنا خلصنا شابتر 5. عرفنا ازاي نرسم الشير فورس والبندنج مومنت دايجرام للكونسنتريتد لود والديستريبيوتد لود. عرفنا ازاي نحسب البندنج ستريس لو انا بعمل ستريس اناليسيز عند الماكسيمم مومنت، يعني الماكسيمم بندنج ستريس او ات اني كروس سكشن هو بيختاره او بيحدده لك. وكمان عرفنا ازاي نعمل ديزاين للبيم، وطبعا عشان تعمل ديزاين للبيم انت بتطلع الدايمنشنز زي اي ديزاين، زي ما تعودنا ان انا لما اجي اعمل اي ديزاين يبقى كانه بيقول لي حدد الدايمنشن، فبحدد الدايمنشن ونحط في الاعتبار ان الدايمنشن اللي احنا بنطلعه وانت بتعمل اي ديزاين بيكون المينيمم دايمنشن، ما ينفعش تقل عنه لان انت عامل الديزاين بتاعك على اساس الماكسيمم او الالاوبل بندنج. شكرا.